ولو تكون عندك تلفازه smart. هذا بالنسبة لك affaire. القيمة ديالو 1500 درهم، غادي نبيعوا لكم بشحال؟ 399 درهم. اول فيديو في المغرب اخويا، اول فيديو في المغرب قولا. خويا ديما تفاجئنا صاحبي، ديما مفاجاة. وفعلا انا معلم. مفاجاة اخويا، المفاجاه. اول مرة في المملكة المغربية box، اسمع مزيان، 9 سنوات من الاشتراك. اللهم بارك. هذا غادي يعيش معاك حياتك كامله. 9 سنين ديال الاشتراك الاخوان في هذا ال box هذا. شحال؟ 399 درهم. اللهم بارك. 399 درهم الاخوان، غادي تاخذوا box اخر ما كاين اللي هو ال Anybox ال X 4 ميني. هذا هو ال box ديال الاخوان. حضرنا لكم هنا واحد 20 pièce كما تشوف معنا. قرب عندي هنا. اول box في المغرب تيجينا بالتقنيه ديال الويفي 6. نسى لي داكشي القديم. الويفي 6 تيتكون بال 4 G وبال 5 G وبال كابل في نفس الوقت. تيجينا ب télécommande Bluetooth. من طبيعة الحال ال box اللي غادي يحول لك التلفاز ديالك لتلفاز smart. ولو تكون عندك تلفازه smart، هذا بالنسبة لك affaire. ها اللهم بارك. شوف معايا ال box اليوم هنا على ال Google TV، ال Android 15، اخر ما غنات ام كلثوم. شوف معايا، هذا هو ال box ديالنا الاخوان. هذا شوف اللي spécial فيه انه خدامه فيه Netflix، خدام فيه كلشي. شوف معايا، اللهم بارك. الا خرجنا من هنا، من طبيعة الحال télécommande راها بلوتوث، هذه حاجة ما نحتاجوش ندويو عليها. عندك هنا Play Store، عندك كلشي. الجميل في الامر في هذا ال box هذا انه تيجينا بعده تطبيقات اللي ما كاينينش في les box الاخرين. عندك هذا Sport Plus، عندك الكلاسيكو Plus، وعندك ايضا ال Win Plus. donc box هي الواجهة ديالو. راه الثمن ديال ديك 9 سنوات من الاشتراك راه واصل اكثر من 1000 درهم. انت غادي تاخذهم مع ال box ب 399 درهم. رخيص. الفابور المعلم. الله يلا. الفابور هذا. هوشه هوشه الشيء. ها هو ال box اللي هو ال Anybox. شوف هذا الشكل ديالو كي داير. شوف، اللهم بارك، مستيلي. شوف معايا هنا المنافذ هنا ايضا كما تشوف، كما قلنا تيجي بال port ديال ال RJ 45، تيتكونيكتا بال sans fil ايضا، ما عندكش مشكل. télécommande خطيرة بلوتوث كما تشوف، فيها الميكرو من طبيعة الحال، الكابل ديال l'HDMI، l'alimentation اللي تيجينا مختلف هذه المرة هذه، هذا الشكل هذا الرائع والجميل جدا. الاخوان، هذا ال box هذا اول فيديو في المغرب، القيمة ديالو 1500 درهم، غادي نبيعو لكم بشحال؟ 399 درهم. فيه 5 سنوات من ال serveur ديال Sport Plus، فيه سنتين من ال serveur ديال الكلاسيكو Plus، وفيه ايضا سنتين من ال Win Plus. donc في ال total ثلاثة الاشتراكات تعطيوك 9 سنوات من الفراجه في اي قناة لك على البال. انا اللهم بارك. الاخوان، اللي بغى هذا الخير هذا، حنا راه كاينين في البرنوسي على الشارع ديال صهيب الرومي مقابل مسجد الجزائر.